يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار. بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله مساءكم باليمن والبركات، وطابت ليلتكم 40 ثان مع برنامج الذكريات وتجربة الحياة بدون رسميات. نتفائل كثيرا بوجودكم ونجاهد أكثر من أجل ضيوف يليقون بحضوركم ويملؤون المكان بتجاربهم المتنوعة والثرية. ضيفنا هذا المساء الضيف هو قامة هندسية وإدارية عملاقة، وأحد قياداتنا التي نعتز بها. إنه سعادة المهندس منصور بن عبد الرحمن بن علي القحطاني، رئيس القطاع الجنوبي بالشركة السعودية للكهرباء، حاصل على شهادة البكالوريوس من جامعة الملك فهد للبترول والمعادن، وحاصل على ماجستير إدارة الأعمال من تكساس بالولايات المتحدة الأمريكية. كان نائبا لمدير عام كهرباء الجنوبية للشؤون الفنية، ونائبا لمدير عام كهرباء الجنوبية لشؤون المناطق، وكذلك نائبا لمدير عام كهرباء الجنوب لشؤون التخطيط. له العديد من المشاركات الاجتماعية وكذلك عضويات العديد من اللجان، فهو عضو مجلس منطقة عسير عن الأهالي لفترتين، وهو عضو لجنة سجري الخليج للمهندسين الكهربائيين، وعضو اللجنة العليا لرعاية الأطفال المعاقين بعسير، وعضوية عدة لجان بالغرفة التجارية بأبها، وعضو مجلس التنمية السياحية بالمنطقة، وكذلك هو عضو مجموعة الاقتصاد والسياحة، وعضو مجلس الاستثمار بمنطقة عسير. الضيف الثاني هو أستاذ المناهج وطرق التدريس المساعد بجامعة الملك خالد، حاصل على شهادة البكالوريوس في العلوم من كلية المعلمين في أبها، وماجستير المناهج وطرق التدريس العلوم من كلية التربية بجامعة أم القرى، ودكتوراه في مناهج وطرق تدريس العلوم من كلية التربية بجامعة أم القرى. ساهم في العديد من الأنشطة والمشاركات، كمساهمته في تدريب الشباب السعودي ضمن مشروع صندوق تنمية الموارد البشرية لتهيئة طالبي العمل، وكذلك المساهمة في تدريب منسوبي مدرسة الإدارة العسكرية في المنطقة الجنوبية من مدنيين وعسكريين ضباط وأفراد، والمساهمة في تصميم عدد من الحقائب التدريبية. هو عضو اللجنة التأسيسية لمركز ريادة الأعمال المعرفي، وكذلك عضو للجنة القبول للدراسات العليا بكلية التربية في جامعة الملك خالد، وعضو تحكيم مسابقة الأولمبياد الوطنية للإبداع العلمي إبداع على مستوى المملكة، وكذلك عضو مؤسسة الملك عبد العزيز ورجاله لرعاية الموهوبين، وأيضا هو باحث متعاون بمؤسسة الملك عبد الله لوالديه للإسكان التنموي. لديه العديد من الدورات، أبرزها دورة إدارة المشاريع الBMP، ودورة حل المشكلات بطرق إبداعية، ودبلوم البرمجة اللغوية العصبية NLP. باسمكم نرحب بالضيفين ونحييهما في الخيمة الدعوية السياحية الرابعة، ونبدأ حوارنا هذا المساء مع القيادي المهندس منصور بن عبد الرحمن القحطاني. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أصلي وأسلم على سيد البشرية ومعلم الإنسانية، سيدنا وحبيبنا وإمامنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أشكر القائمين على هذه الخيمة الدعوية لاستضافتي كضيف في هذا الموقع، بالرغم من أنني زائر متكرر أنا وعائلتي لهذا الموقع لما فيه من الخير ولما فيه من العمل الصالح. نسأل الله أن ينفع به وأن يجزي القائمين عليه خير الجزاء. ثانيا
أرجو أن يفهم أن حضورنا هنا لا لنكون خطباء ولا محدثين، فإحنا إن فعلنا ذلك أتحدث عن شخصي، فأنا كمن يبيع التمر على أهل هجر، وسأضع نفسي في منافسة غير عادلة مع جهابذة الخطابة وكبار الدعاة. ولذلك نحن هنا في محفل غير رسمي وبدون رسميات كما يقال، ونرجو أن يكون هناك فقرة أيضا للتواصل مع الجمهور الكريم، لأننا هنا من أجلهم ونسعد بوجودهم ونسعد أيضا بالتواصل معهم. ختاما أدعو الله سبحانه وتعالى أن يتغمد فقيدنا رجل الأمر الأول صاحب السمو الملك الأمير نايف بن عبد العزيز بالرحمة والمغفرة، وأن يعظنا فيه خيرا، وقد استجاب الله دعاءنا بأن عاضنا فيه بصاحب السمو الملك الأمير سلمان بن عبد العزيز ولي العهد وزير الدفاع. نسأل الله أن يمده بعينه وتوفيقه، وأن يجعل ما يقوم به من عمل خيري على مدى عمره الطويل بإذن الله في ميزان حسناته. نسأل الله أن يحفظ على بلادنا أمنها وأمانها بقيادة خادم الحرمين الشريفين، وأن يديم هذه المناشط التي تدل بكل افتخار على دعم وعلى التوجه الشرعي السليم والمنهج القويم لهذه الدولة الرشيدة. نسأل الله أن يثبتها على الحق وأن يعينها عليه، وأن يجزي قادتها والقائمين عليها في كل مواقع العمل وفي كل المناطق بما فيها منطقة عسير، أن يجزي أميرها خير الجزاء، وأن يجزي القائمين على مجال الدعوة والإرشاد في هذه المنطقة خير الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتجه الآن إلى ضيفنا الدكتور عبد الله الكاسي. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. بداية أسعد الله مساءكم، وقبل هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى أن كما جمعنا وإياكم في هذا المكان وفي هذه الخيمة المباركة أن يجمعنا وإياكم دائما وأبدا في الدنيا على طاعته، وفي الآخرة في جنة عرضها السماوات والأرض. ثم أما بعد، فأشكر لأهل الفضل فضلهم، وأشكر لمن قام على هذه الخيمة وهذا الملتقى المبارك وهذه الجهود المباركة، وأسأل الله عز وجل أن يجزي لهم الأجر والمثوبة. فقد حفظوا الأبناء والأسر والكبار والصغار وحفظوا أوقاتهم، وهو أثمن ما يمكن أن يستثمر. حقيقة هذا اللقاء يعني لعلنا نبدأ بدون رسميات. هناك يعني الحقيقة تحيز واضح من خلال التقديم للمهندس مع المهندس وخريجي جامعة الملك فهد للبترول والمعادن مع بعض، لكني سأجعلكم الحكم، فإن رأيتم تحيزا فأنصفوني. الحقيقة أنا فخور كل الفخر أن أكون مع هذه القامة الإدارية ومع أخي المهندس مدير اللقاء في مثل هذه الأمسية المباركة، ولم أتردد لحظة واحدة حين دعيت لهذا اللقاء أن أكون ضيفا، في حين أن كان يعني المتوقع أن يكون في مقام الدكتور محمد المزهر، لكنه سبق الأربعاء الماضي مع الدكتور أحمد آل مريع في لقاء كهذا اللقاء. سعادتي كبيرة جدا بهذا الحضور وبهذا المشاركة. أرجو أن نقدم ما فيه النفع والفائدة، وأسأل الله عز وجل لنا ولكم التوفيق والسداد. شكرا دكتور عبد الله. يبدو أن الدكتور عبد الله يستخدم ذكاءه منذ البداية، ومع ذلك سأصر على الانطلاق للمهندس منصور القحطاني. في البدء من السنين الأولى ترسم ملامح مبكرة للإنسان، وبالتأكيد أن هذه المرحلة مليئة بومضات لا تغادر الذاكرة. فيما لو أردنا أن تبدأ بالولادة والنشأة، ثم السنين الأولى والتعليم بمراحل الثلاث، ماذا يمكن أن تقول عن هذه المرحلة الزمنية المتدرجة؟ أولا الولادة، ولدت في قرية الرفيدة بشعاف الأجوال التابعة لمحافظة أحد رفيدة، ونشأت في القرية. وكما تعلمون نشأة القرية تعلم على الأقل 3 أسس هامة توقعي ومن تجربتي أنها تؤثر كثيرا وأثرت كثيرا في شخصيتي. الأول هو الإحساس بالمسؤولية، المسؤولية بالقول والعمل والسلوك. فابن القرية عند ولادته وما أن يصل إلى 5 أو 6 إلا ويبدأ بتحمل مسؤوليات عملية
ويبدأ يحاسب على كل ما يقوله، ويبدأ في الشعور بإحساسه بمن حوله وإحساسه بالمسؤولية. فهذه المرحلة الأولى من أو الجانب الأول ما يتعلق بالنشأة داخل في القرية. الجانب الآخر هو الترابط الاجتماعي الكبير. في قريتنا كان الجميع يعتبرون كل من هو متزوج هو أب لنا، ويعامل كأب، ومن حقه ومن صلاحياته الكاملة توجيه أي من أبناء القرية. بالتالي تعلمنا احترام الكبير، التواصل مع كافة أبناء القرية وأهل القرية، والعمل الجماعي. في مشكلة في الصوت فننتظر حلها. جرب هذا. الجانب الآخر لا رأيت تحيز يا دكتور، ما دام الميكروفون عندي ما يشتغل، أين التحيز إذن؟ هذا اتهام في غير محله. على أي حال جوانب التربية في أو النشأة في القرية، على أني لا أقلل من أخلاقيات ومن الانضباط ومن ما أراه في أبنائنا الذين تربوا في المدن الكبيرة التي بحمد الله لا زالت أخلاق الجميع فيها منسجمة مع الشريعة السمحة ومع منهج خير المربين محمد صلى الله عليه وسلم. هذه كانت النشأة في القرية، وبتأثير البيئة القروية التي نعتز بها والتي أثرت في سلوكنا، أثرت في التزامنا، أثرت في منهج حياتنا طوال الفترة الماضية. فيما يتعلق بتعليم المراحل الثلاث، أنا لا أعلم أن تقصد مراحل التعليم العام أم المراحل العليا. التعليم العام المدرسة التي قضيت فيها المرحلة الابتدائية كانت مدرسة عمر بن عبد العزيز بلجوان. انتقلت بعدها ولأول مرة إلى مدينة خميس مشيط، حيث درست الثانوية المتوسطة والثانوية في متوسطة خميس مشيط الأولى، وفي ثانوية خميس مشيط الأولى، بل كانت الوحيدة في حينه. كانت النقلة بالنسبة لي كبيرة جدا، الانتقال من قرية كل الموجودين فيها أقارب وجماعة ونفس العائلة إلى قرية زي خميس مشيط، قرية أو مدينة بالأصح ملتقى لكل أبناء المملكة العربية السعودية، بل حتى للجاليات. فكانت نقلة كبيرة بالنسبة لي، وكانت انفتاح على عالم كبير استفدت منه كثيرا في التواصل مع الآخرين، في التواصل مع كافة أبناء المملكة من كل مراحل، لأنه بفضل الله ثم بحكم وجود القوات المسلحة بكثرة في خميس مشيط، وهي من الجهات التي لها الفضل كثيرا في تنقل الأفراد وفي صهار الثقافات واللقاءات بين كل أبناء المناطق المملكة. فكانت هذه فرصة لنا للالتقاء أو لأول مرة التقاء بأبناء المنطقة من كافة مناطق المملكة. استفدنا منهم كثيرا وتعلمنا منهم الكثير، وبنينا صداقات لا تزال بحمد الله إلى هذا اليوم هي مصدر فخر لنا وتواصل واتصال. هذا باختصار ما يتعلق بالمراحل التعليمية الأولى. نعود لننبش ذاكرة ضيفنا الثاني الدكتور عبد الله عن ذات المحاور أيضا بالولادة والنشأة ومراحل التعليم والسنين الأولى من العمر. الحقيقة كلما أنظر إلى المهندس منصور يعني أجد أن المفارقة كبيرة، فارق السن طبعا وفارق الخبرة، إلا أني يعني أما وقد وقعت في هذا المكان فلا بد أن أتحدث. الحقيقة أنا من مواليد قرية زهرة بني بشر، بلاد بني بشر تتبع لمحافظة سرات عبيدة. درست المرحلة الابتدائية في مدرسة خباب الأرض الابتدائية، وهذه المدرسة كانت مدرسة جاهزة، وما زلت أراها كل أسبوع مرة أو مرتين هذا المبنى، لأنه بعد أن أنشئ المبنى الحكومي اشترى هذا المبنى الجاهز
أحد كبار التجار في المنطقة هنا، ووضعه على طريق العام على طريق التحلية بخميس مشيط. فلا أكاد يمر أسبوع واحد إلا وأتذكر تلك الأيام الجميلة التي عشتها في تلك المدرسة، وأرى وما زال اسم جزء من المدرسة، اسم خباب بن الأرت جزء منه محفور على هذه المدرسة. فأتذكر تلك الأيام الجميلة التي جمعتنا في تلك المدرسة الرائعة جدا. تعلمنا من أساتذة فضلاء لا زلت أذكر البعض منهم ولعل يأتي الحديث عن هذا الأمر. ثم درست المرحلة المتوسطة في نفس المتوسط الزهرة بن بشر في نفس المبنى، ثم انتقلت ونقلة كبيرة جدا. ويذكرني هذا الموقف بالمسامرة الرائعة مع الشيخ عايض القرني مع الشيخ سيد بن مسفر. فكان يسأل في الشيخ سيد مسفر يقول تخرجت من المرحلة الابتدائية، تخرجت من المرحلة المتوسطة، تخرجت؟ قال الشيخ عايض كل الناس تخرجوا. فالشاهد أنا تخرجت من المرحلة الابتدائية والمتوسطة من ذات القرية، ثم انتقلت إلى قرية أخرى تسمى قرية سبت بني بشر. كنا ننتقل عبر الباص، وكان قائد الباص أحد كبار الجماعة وما زال حيا، نسأل الله يمد في عمره. كان يعني له هيبة كبيرة علينا، أي واحد يشغل في الباص لابد أنه يلقى عقابه. يعني كنا ننتقل في الصباح الباكر وفي شدة البرد، وهذا الحقيقة كما أسف المهندس منصور يعني شظف العيش أحيانا يبني الرجال. أنا وبكل فخر رعيت الغنم في الأودية والسهول والجبال وبكل فخر، وأفاخر بها وأحدث بها أبنائي بهذا القضية، لأنها هي أحيانا جزء من بناء الشخصية. أن الإنسان يمر بمراحل فيها نوع من الشظف، وإن كنا عشنا في رغد العيش ولله الحمد. ثم أكملت المرحلة الثانوية من ثانوية سبت بن بشر، ولعل السر سأبديه لكم. تقدمت لجامعة الملك فهد للبترول والمعادن، وهذه نقطة تقاطع مع أخوي الكريمين، وقبلت في الجامعة بفضل الله تبارك وتعالى. ثم عدت إلى المنطقة، فإذا أنا مقبول في كلية المعلمين بأبها، فاستشرت والدي رحمة الله عليه، وكان رحمه الله يقول الأمر إليك دائما وأبدا، لا يريد أن يغلظ. فاستشرت الوالدة فقالت بلهجة الأم الحنون، أسأل الله أن يمد في عمرها: يا ولدي أسألك بالله وأطلبك بوجهي أن لا ترتحل عنا، وعش معنا قريبا منا. فأثرت أن أبقى في المنطقة الجنوبية، وكانت بالنسبة لي نقلة كبيرة جدا وغربة، لا بيجر ولا جوال حتى في قريتنا، ولا واتساب ولا ماسنجر ولا سكاي ولا أي شيء من هذا القبيل. فكدت يعني أنا أشعر بأنها اغتراب ونقلة حضارية كبيرة جدا. ولعل في ثنايا الحديث سأحكي لكم بعض المواقف الطريفة التي مرت بي أثناء المرحلة الجامعية، التي أعد أنها انتقال من قرية إلى مدينة كانت شيء كبير جدا. أعتذر للإطالة. اتفق ضيفينا للمصادفة في نشأة القرية، وإن اختلفا في جزء من التفاصيل، إن المدهش بالنسبة لي أيضا أنهما وضعوني معهما في نقطة التقاء أحبها كثيرا. حديث عن الوالدين وقصة الصمود لصعود ابن، ومن ثم لابد أن مرحلة حياتك كقيادي وكناجح امتلأت برجال لا يزالون في الذاكرة. نريد أن تحدثنا عن هذه النقطتين. فيما يتعلق بالحديث عن الوالدين أرجو أن يكون هذا آخر المحاور. أما فيما يتعلق برجال لا زالوا في الذاكرة، فطبعا الاتصال بأساتذة العلم، بكبار الجماعة والأقارب، بموجهين ورؤسائنا في مراحل العمل المختلفة تترك أثرا كبيرا. من أكثر أو من المراحل الهامة أثناء التعليم في خلال المرحلة الابتدائية، سأل أحد الأستاذ التاريخ وقتها سؤال هو: ما هي أمنية خالد بن الوليد؟ وكانت أول مرة يعني نسأل سؤال من خارج المنهج أو فيه شيء من الاجتهاد، لأن بحثنا فلم نجد في الكتاب ما يعطينا الجواب، فكان أن وفقت بأن أقول كانت أمنيته الشهادة. فجزاه الله خير، معلم فاضل ومربي صالح، كان أن منحني قلمه كهدية
على هذا الجواب، ولا زلت أتذكر هذا القلم ولونه ونوعه إلى هذا اليوم، بل وأثر في كثيرا أن صرت أحب قراءة التاريخ. في كل قراءاتي الجانبية دائما أعود إلى قراءة التاريخ. اللحظة الأخرى أو الموقف الآخر وهو أيضا خلال الثانوية العامة، أثناء السنة الأولى الثانوية كنا في اختبار مادة الكيمياء، وتعودت بحمد الله ألا أغش ولا أغش أحد، ربما لصغر سني مقارنة مع زملائي في الفصل أو هكذا تعودت أو اعتقدت، أو لأسباب أخرى، لكن بالتأكيد تأثير الوالدين كان أحدهما. لم ألجأ إلى أن أغش أو أغش أحد. فأثناء أدائي لاختبار مادة الكيمياء جاء الأستاذ ونقلني إلى ركن بعيد في القاعة، واعتقدت أنه شك في أن يغشش أحد أو أحد يغششني أو شيء من النوع، ويعني أسأت إلي قليلا في حينها. ولكن بعد أن تم تصحيح الأجوبة وأعطاني الأستاذ الورقة، ووجدت أن أنا الوحيد اللي أخذ العلامة الكاملة. وأنا أقول لكم ربما كانت صدفة، بل أتوقع أنا في أغلب الوقت كانت صدفة. أثر فيني بأن وقتها توجهت إلى دراسة المواد العلمية والثانوية العلمية في حينها، وكنت باستمرار بحكم بدأت بالتاريخ ومن هواة الشعر، وإن كنت لا أقرض الشعر كانت ميولي أدبية إلى حد ما. ولكن بتأثير هذا المعلم الفاضل ما شعرت أنه نوعا من النجاح في مادة علمية وتميز فيها، كان تأثير علي كبيرا بأن وجهني إلى توجه العلمي وإلى الثانوية العامة العلمية. فلا زال أذكر من الرجال الذين لهم أثر كبير جدا بحياتي، أنا سأسردهم جميعا من بداية الطفولة إلى الآن، والدي ووالدتي رحمهم الله. جدي لأمي رحمة الله عليه الشيخ منصور بن فرح كان إمام آل زهير، إمام الجماعة، وكان داعية وخطيب وأيضا شاعر وحافظ للشعر، وأثر فيني كثيرا وتأثرت به من خلال حبي للشعر ومن خلال جزاه الله خير دعاء رحمة الله عليه المستمر لنا. أيضا من أثر فيني، وقد لا يأثر فيك شخص أكبر منك سنا بالمناسبة، أكثر من يأثر في الشخص هما زملاء ومؤثرين. وهنا أود أن أذكر اثنين من الزملاء لهم علي أثر كبير جدا وتأثرت بهم، وهما الأخ المهندس سفر بن فير الشهراني الرئيس التنفيذي لشركة اسمنت الجنوب، ونائبه بالمصادفة المهندس شعيل بن جار الله آل عايض. هؤلاء من الزملاء الذين تأثرت بهم كثيرا، ويعني أعود لهم بالفضل في كثير من الأعمال التي أقوم بها. من الرجال الذين يعني لهم تأثير علي بالعمل معالي المهندس رحمة الله عليه، المهندس كان محافظ المؤسسة العامة للكهرباء، ثم انتقل ليكون نائب رئيس مجلس الشورى. هو أول من وضع برنامج تدريبي لأول مهندس سعودي. عندما تخرجت من الجامعة وأتيت للعمل في أبها، كان المدير اللي أمامي له بجامعي ولم يستطيع استيعاب وجود مهندسين معه في تلك المرحلة، فلم يستطيع أن يضع لنا برنامج. اتصل علي وسألني ماذا تعمل، وضحت له أنه ما قاعد أسوي ولا شيء، والراتب اللي أخذه ما هو بحلال لأني ما أقدم أي شيء. فكان أن وضع برنامج تدريبي مطول لي، ولا زلت أنقل هالتجربة إلى أبنائنا وزملائنا في الذين يلتحقون بالشركة السعودية للكهرباء. من الرجال الذين أثروا فينا أيضا مع المهندس رحمة الله عليه الدكتور غازي القصيبي عندما كان وزير للصناعة والكهرباء، كنا نقدم لهم الكثير من المشاريع، فكان حريصا على الصورة العامة. كانت فلسفتها في الإدارة أن القائد لا يدخل في تفاصيل هي من اختصاص غيره. فكان هناك أحد الزملاء في شوي من اللقاء ويحب يسأل عن التفاصيل، فقال إن سألكم هذا الرجل فردوا عليه كما تقول العرب إذا سئلت عن أي نبات لا تعرفه فيقال نبات تأكله الإبل، والإبل تأكل على أي حال أي نبات. فكان باستمرار مدرسة حقيقة في الإدارة في
تحديد الأدوار، في ماذا يقوم به كل مستوى إداري، وما هو دور القائد والمرشد والموجه في كل في مجاله. الشخص الآخر اللي كان له تأثير عليه كبير أيضا معالي الدكتور هاشم عبد الله هاشم، كان وزير المياه وزير الصناعة والكهرباء، والآن هو رئيس مدينة الملك عبد العزيز الملك عبد الله لعلوم الطاقة المتجددة والطاقة الذرية، وهو من خيرة رجال المملكة وفيها خير وكلهم خير. له تأثير كبير جدا علي باختيار الموقع العمل وبالتوجه اللي أنا في الأخير اخترته. أيضا الدكتور عبد الرحمن الزامل كان نائب محافظ مؤسسة العمل الكهرباء، وكان هو من أكد علي على ضرورة الابتعاث، لأن كنت وقتها في أبها وإدارة المؤسسة في الرياض، فكنت بعيدا عن طلبات الابتعاث وخلافه، ولكنه كان جزاه الله خير وإياكم حريصا على التعليم، فكان أن أكد علي ودعاني إلى الرياض ليطلب مني الابتعاث والحصول على أقل تقدير على درجة الماجستير في إدارة الأعمال، وإن كنا لم نحظى باستكمال بقية مراحل التعليم الأخرى كما فعل زميلي الفاضل الدكتور عبد الله. من الرجال أيضا الذين لهم تأثير علينا الأستاذ سليمان بن عبد الله القاضي، وهو من قيادات الشركة السعودية للكهرباء، وله منهجية ومدرسة خاصة في التخطيط والتنظيم استفدنا منه كثيرا. حقيقة القائمة طويلة لا أستطيع أن أسرد كل الأسماء، وأعتذر إن لم أذكر بعض الأسماء، ربما أنه لم يكن هناك تحضير لهذا اللقاء من قبلي بما يكفي، فأعتذر إن لم أمر على أي من الأسماء اللي فعلا كان لها تأثير الكبير علي في مراحل مختلفة. ويظل أولا وآخرا بفضل الله ثم لوالدي في توجيهي وفي قدوتي، أن أوجدوا لي قدوة ومثال عملي أحتذي به دائما، رحمهم الله جميعا. قد لا أنسى حديثه عن والديه وقصة الصمود، وأنا إن لم تخن الذاكرة فهو فقد والدته في فترة قريبة، نسأل الله العلي القدير رب العرش الكريم أن يتغمدها بواسع رحمته. نذهب أيضا إلى الدكتور عبد الله للحديث عن الوالدين ومعالم مشوار الحياة ورجال الذاكرة، كما تحدث عن هذه المحاور المهندس منصور. جزاك الله خيرا ورحم الله والدي الدكتور أو المهندس منصور وأمواتنا وجميع أموات المسلمين. أنا والدي رحمة الله عليه توفي في عام 1426، ووالدتي ما زالت على قيد الحياة. أسأل الله عز وجل أن يرزقني برها وأن يمد في عمرها على طاعته. بالنسبة للوالدين الحقيقة لهم الفضل بعد الله عز وجل في تربيتنا وفي تنشئتنا، سيما وهم عاشوا حياة الشظف وحياة الشقاء والعناء. والدي ووالدتي رحمة الله على الوالد وأبقى الوالدة على طاعته توفي لهم 10 من الأبناء، 5 بنات و5 من البنين، وبقينا نحن 3 أشقاء. كنا نعيش في بيت واحد، بيت متواضع لكنها تحفه المحبة والرأفة والتقى والإيمان. نشأت في أسرة ولله الحمد والفضل والمنة محافظة، فجدي هو إمام الجماعة، جدي لأبي ثم جدي لأمي ثم عمي ثم خالي، كلهم أئمة المساجد والخطباء المساجد في قريتين متجاورتين. الوالد رحمة الله عليه كان فخور كل الفخر بي، وكان يحاول أن ينمي بعض المواهب التي رآها بارزة عندي، سيما في الإلقاء وفي الشعر، وكان يفاخر بي في كل موقف وفي كل مكان، وكان هذا له دور كبير جدا في تنشئتي وتربيتي. وهذا ما يغفله كثير من الآباء. في أحد الزيارات أحد الزملاء زارني يوم من الأيام، فناديت بصوت عالي: يا أبا سعد يا أبا سعد هات القهوة. فدخل معاذ وهو حاضر معنا بالقهوة، فنظر زميلي إلي ثم ابتسم قال: وين أبو سعد؟ قلت: هذا. قال والتفت الخلف ويضحك. لماذا هو يضحك؟ لأني أكني ابني، وهذه من سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم، كان يقول: يا أبا عمير ما فعل النغير.
أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الشاهد أن بناء شخصية الطفل في المراحل الأولى هذا مطلب مهم جدا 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 يحتاجها الابن، ولا يظهر في شخصيته إلا بعد حين. الوالد كان كذلك كما أسلفت، كان يعني يحرص كل الحرص على هذه القضية. الوالدة كانت حريصة كل الحرص على عدم الاختلاط برفقاء السوء وعدم الخروج من المنزل حتى في مراحل متقدمة من العمر. وأنا بالمناسبة هذا اليوم كنت عند طبيب الأسنان، فذكر لي موقف لصيق بهذا الموقف. كنت أسأل عن كثير من زملائه في دفعته وهو خريج الجامعة وكان طبيب في الامتياز وكان يعالجني في عيادة الأسنان، فقال لي والله ما أعرف. قلت أجيب ما تعرف زملائك؟ قال إن قلت لك وأصدقك القول أن والدتي لا تتركني أخرج من البيت حتى العام الماضي حرصا منها على ابنها. يعني شخصيات ما زالت في الذاكرة الحقيقة هي كثيرة. الأسرة أكبر يعني داعم مهم جدا في التربية والتنشئة. كبار الجماعة ممن يقتدى بهم كنا على مستوى المحيط البسيط اللي يحيط بقريتنا وبيوتنا البسيطة. كان مؤذن القرية لا أنسى صوته إلى هذه اللحظة، أسأل الله أن يتغمده بواسع رحمته. كان يؤذن من على المنارة بدون ميكروفون. كان يخرج قبل الفجر بوقت طويل جدا، لا إله إلا الله لا إله إلا الله، يجوب شوارع وسكك القرية وحتى يصل إلى المسجد. في طرقات المسجد لا تجد حجرة تعيق السائر أو علبة بيبسي، وإن كان البيبسي غير موجود في حينها، وإن كنت قريب ترى ماني كبير، لكنها لا توجد. لماذا؟ من هذا الرجل كان يميط الأذى عن الطريق، وإماطة الأذى عن الطريق صدقة. كان بعصاه يخرج قبل وقت كافي من الصلاة ثم يميط كل الأذى عن الطرقات، فكأنك تراها والله كأنها معبدة أو كأن عمال البلدية يزيلون هذا الأمر. معلمي في المرحلة الابتدائية والمتوسطة والثانوية لهم فضل كبير جدا، ولكن كما أسلف المهندس منصور قد يكون الشخص يتأثر في مستقبله وإن كان كبير. ولنا في سلفنا الصالح يعني قدوات. بعد أن تخرجت من الجامعة من الله علي بأن تعينت في مدرسة قبل أن أرجع معيدا في الجامعة. تعينت في مدرسة أسبوع واحد في مدرسة اسمها خارف بلحمر في بلاد بلحمر البدو الحسين. ذهبت إليها في الهايلوكس 90 التي لها قصة في حياتي لا أنساها. إن كان في المجال متسع ذكرت لكم هذه القصة العجيبة وقصتها التي اشتريت من أجلها أو اشترى الوالد هذه السيارة. ذهبت وأضربت عن العمل 3 أيام، ثم عدت بعدها إلى قرية قريبة من قرية المهندس منصور، قرية النادر. عملت في مدرسة كتيبة بن مسلم الباهلي لمدة أسبوع، ثم رجعت مرة أخرى وقلت الأول متفوق وتعاقبوني بهذه العقوبات، أرجع الخميس مرة ثانية. جلست في مدرسة زيد بن ثابت التي كان لها يعني أثر كبير جدا في حياتي، أن من الله علي برفقة صالحين. أذكر بعض الأسماء منهم الشيخ مفرح القحطاني والشيخ علي الأحمري والشيخ سالم البسامي وعدد من الزملاء الحقيقة الفضلاء. العجيب أن وكيلها هو وكيل الثانوية التي تخرجت منها. ثم كان من الله علي بالعمل في الجامعة في الكلية المعلمين سابقا. عملت معيدا في زمن الدكتور صالح أبو عراد، وكان له فضل كبير جدا علي. والدكتور ظافر الشهري درسني وهو زملاء الآن المهنة في نفس الكلية. الدكتور فهيد السبيعي قامة إدارية رائعة جدا ورجل كبير وعظيم القدر. الدكتور عبد الرحمن الفصيل الملحق الثقافي بماليزيا. وكيل الوزارة الدكتور محمد الصايغ. عدد كبير جدا الحقيقة، لو عديت فسأنسى ولا بد أن أنسى، لكن إن نسيتهم من الذكر فهم في القلوب الحقيقة، أسماءهم محفورة، وأرجو الله عز وجل أن لا ينسيني الدعاء لهم بظهر الغيب، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وأعتذر بالإطالة مرة أخرى. شكرا جزيلا. مهندس منصور، كيف استطاع هذا القيادي اللامع والبارز ذو الصفات الهادئة والجهد الدؤوب جدا، كيف استطاع أن يوائم أو يلائم بين مهام حياتية ووظيفية واحتياجات أسرية؟ ومن ثم ماذا كان دور الأسرة في مشوار حياتك؟
طبيعة عملنا بالقطاع الجنوبي للكهرباء كنا نشرف على 4 مناطق إدارية بنجران وجيزان والباحة بالإضافة إلى عسير، يتطلب منا الكثير من التنقلات والكثير من الزيارات الميدانية والإشراف على بعض المشاريع، بعض المواقع، بعض المشاكل التي نقع فيها ونوقع فيها بعض المشتركين بكل أسف. يضطرني هذا للسفر كثيرا. خلال هذه الفترات كان اعتمادي بعد الله سبحانه وتعالى على زوجتي الكريمة وعلى الأبناء الكبار في القيام بالمسؤولية. الموائمة بين المسؤولية والعمل سهلة لمن وفقه الله على ذلك. الخطوة الأساسية فيها والمبدأ الأساسي فيها أن لا توكل احتياجات أسرتك إلى غيرك. يعني الاحتياجات الخاصة بأسرتك بزوجتك وبأبنائك يجب أن لا يقضيها إلا أنت. لا تعتمد على سائق، لا تعتمد على أخ، لا تعتمد على نسيب كما يفعل بعض الإخوان، كون النسيب هو محرم للزوجة فكثيرا ما يعتمد عليه لقضاء الاحتياجات الأساسية لعائلتك. يجب أن لا يقضيها إلا أنت مهما كانت مشاغل الإنسان. وهذه أولا مسؤولية وواجب، فهي القوامة لم تعطى للرجل عبثا وإنما أعطيت له ليتحمل المسؤولية أولا. 2 وأنه تجعلك شريك في كل الأمور الإيجابية مع العائلة، وتجعل الأمور الأساسية بعلمك وتحت إرادتك وبتصرف منك وبمباركة منك. فكانت هذه من الأشياء اللي أنا أكدت أو حرصت عليها دائما، وباستمرار أجد أنه كل يوم العائلة أقرب إلي. بالتأكيد أنه هناك كثير من المهام تحملتها زوجتي جزاها الله خير وإياكم. أولها العناية بوالدي رحمهم الله، وثانيها الاهتمام بدراسة الأبناء. حقيقة قصرت كثيرا في متابعة دراسة أبنائي، واعتمدت بعد الله سبحانه وتعالى على زوجتي في ذلك، لأني أنا أهتم بها وهي تهتم بالآخرين. يعني هذا هو يعني كما يقال تقسيم المسؤوليات أو توزيع المسؤوليات بينها. أنا أهتم بها وهي تهتم بأبنائها، وكانوا بحمد الله من الناجحين والمتفوقين في مجالات دراساتهم، فأحدهم مهندس والآخر بحمد الله الآن ضابط طبيب والآخر الآن يدرس الهندسة وخلافه. وأعزي أي نجاح حققوه لعائلتي ولأسرتي وللتقسيم الإداري اللي وضعته بيني وبينهم. وهو باختصار لا أوكل مهام عائلتي الرئيسية لأحد، وأيضا أن أتولى أنا الاهتمام بزوجتي لتتولى هي الاهتمام بالأبناء الآخرين. وقبل هذا وكله كان بركة وجود الوالدين هو الأساس في هذا. أيضا نوجه ذات الأسئلة للدكتور عبد الله، ونبدأ بالأسرة. ماذا كان دور الأسرة في تجربة حياتك، ومن ثم كيف استطعت أيضا الموائمة بين مهامك الحياتية والوظيفية واحتياجاتك الأسرية؟ الحقيقة في بداية مشواري في التعليم، أنا الحقيقة بعد أن تخرجت عملت في التعليم لمدة 2 عامين دراسيين حتى أتيحت الوظيفة كمعيد. عدت للجامعة وكان أمامي تحدي كبير من جانبين. الجانب المادي كون راتبي انخفض 1500 ريال، وهذا يعني من الغرائب الحقيقة. أنا كنت في التعليم العام على المستوى الخامس، فلما عدت معيدا نقص راتبي 1500. ولكن وهذه وصية أوصي بها كل من يسمعني: الاستخارة في كل شأنك. وفي الحديث عند البخاري عن جابر رضي الله عنه قال: كان صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة كما يعلمون السورة من القرآن. فاستشرت عندما أتيحت لي فرصة الإعادة، استشرت يعني كثير من الأخوة وكثير من ممن أعرف. فالبعض أشار علي بأن لا أترك وأبقى في مكانك، لكني أقبلت على وظيفتي كمعيد وأمامي تحدي الابتعاث، وكانت هناك شح كبير جدا في قضية الابتعاث. وبعد 2 عامين حصلت على الابتعاث للولايات المتحدة الأمريكية، وحصلت على فيزة الدخول للولايات المتحدة قبل 11 سبتمبر ب2 شهرين. ثم عدت مرة أخرى، وهذه قضية تتكرر معي في البكالوريوس والماجستير، فحصلت على قبول من جامعة أم القرى، فعدت لأستشير والدي ووالدتي، فأصروا علي كيف أترك مكة المكرمة وأرتحل إلى بلاد الكفر. فتحت رغبة والوالدين بقيت في مكة،
وبعد شهر من ابتعاثي حصلت 11 سبتمبر الأحداث، وعاد الإخوان الذين ابتعثوا معي وعادوا معي على مقاعد الدراسة في جامعة أم القرى والجامعة الملك سعود. كان هذا ابتعاثي لأم القرى الحقيقة له تبعات كبيرة جدا، مرض الوالد رحمة الله عليه، ثم قدر الله عز وجل أن يمد في عمره حتى انتهيت بمرحلة الماجستير. وكان خوي وشقيقي الفاضلين أخي يحيى مدير الإدارة بالمحكمة العامة بالجوة بالمرتبة 11، وشقيقي الآخر معيض المعلم خريج كليتنا أستاذ مواد الدراسات الإسلامية. كان لهم الفضل بعد الله تبارك وتعالى على تحمل الأعباء عني في رعاية والدي، وكذلك القيام بالمهام في قريتي ومع جماعتي. أما أسرتي اللي يسمونها الأسرة المصغرة التي هي أم معاذ، أسأل الله عز وجل أن يجزي لها الأجر والمثوبة، فلن أستطيع أن أجازيها، وقد توجت وبدأت رسالة الماجستير، وشكرا لله تبارك وتعالى لها على ما تحملت من جهود كبيرة جدا، وقامت بطباعة رسالة الماجستير بأناملها، فأسأل الله أن يجزي لها الأجر والمثوبة. فكان لها مني الشكر والدعاء بظهر الغيب أن يجزي لها الأجر والمثوبة على حسن تربية أبنائي ورعايتهم. فالدراسات العليا عبء كبير لا يعرفه إلا من كابده، لا يعرف الشوق إلا من يكابده، ولا الصبابة إلا من يقاسيها. فأسأل الله عز وجل أن يجزي لهم الأجر والمثوبة. هذه باختصار مهام الأسرة. أنا ألمسها أنها تتسع يوما بعد يوم مع كبر الأبناء، مع الوظيفة بعد أن كلفت، وهو تكليف الحقيقة بعمادة شؤون الطلاب. سفري سار كثيرا، وحقيبتي لا تكاد أن تدخل الدولاب، فهي جاهزة للترحال يوما بعد يوم، إلا أن وجود الأم الحانية زوجتي وأم أبنائي خلفي حمل عني عبئا كبير. وأسأل الله عز وجل أن يصلح لنا ولكم الأبناء، وأن يصلح لنا ولكم الذرية. مهندس منصور، المستقبل القادم ماذا ترسم له؟ والله ما مضى فات والمؤمل غيب، ولك الساعة التي أنت فيها. هل يعني الأمر ما يحتاج إلى تعليق كثير. أولا بالتأكيد نحن جميعا نؤمن بالقضاء والقدر، ولكننا بنفس الوقت نؤمن بأن الإنسان أيضا مخير ومسير ومسؤول عن تصرفاته، ويجب أن يخطط لكل ما يقوم به من معه. فيما يتعلق بالمستقبل الوظيفي فهذا ندعه للجهات المسؤولة ولكل من له رأي في هذا المجال. سعيد جدا بموقع الحالي، سعيد بما أقدم من خدمة عامة لأهالي المنطقة الجنوبية بصفة عامة. ربما التركيز الآن هو ماذا عن الأبناء، وما هو مستقبلهم، وماذا نستطيع أن نساعدهم وأن نقدم لهم كما قدموا لنا والدينا رحمهم الله الشيء الكثير. واجبنا ودورنا أن نقدم لأبنائنا. هذا فيما يتعلق بالمستقبل العائلي والمستقبل الوظيفي. نحن في بلد حباها الله بخيرات كثيرة، أولها الإيمان والدين الحنيف والأمن والخيرات الطبيعية، وأيضا قيادة واعية دائما تدعمنا للحلم بما هو أكبر وبما هو أحلى وبما هو أجمل وبما هو أنفع للوطن والمواطن. فمستقبلنا هو في تطوير صناعة الكهرباء بصفة عامة، تطوير صناعة إنتاج الطاقة الكهربائية ونقلها وتوزيعها، وماذا نستطيع أن نقدمه من خدمة لهذا البلد من خلال تقديم هذه الطاقة بموثوقية أفضل وبعمومية أكثر وبتكلفة أقل على مستوى الاقتصاد الوطني، وأن نساهم جميعا بإذن الله تعالى في تحسين مستوى المعيشة لكل من يقيم ولكل من يسكن هذه الأرض المباركة التي نسأل الله أن يحفظها. نحمل السؤال أيضا إلى الدكتور عبد الله عن المستقبل وماذا يرسم له. الحقيقة ما شاء الله المهندس منصور دائما هذا دأب ما شاء الله الناس التقنيين
يختصرون. لكن احنا الأكاديميين والتربويين ترى ممكن يعني نسهب الكلام. أنا الحقيقة المستقبل كما أسلف المهندس هذا في علم الغيب، وأسأل الله عز وجل أن يقدر لنا في قابل الأيام ما هو خير لنا ولوطننا ولأمتنا، إنه ولي ذلك وقادر عليه. الهاجس الذي يؤذيكني دائما أبحاث الترقية، وما أدراك ما أبحاث الترقية في ظل العمل الإداري. هناك عائق كبير جدا وتعارض كبير جدا مع مسألة البحث العلمي ومسألة العمل الإداري، إلا أنه يعني الإنسان عندما يبذل من وقته وجهده هو يسأل الله عز وجل أن يكون خالصا لوجه الله تبارك وتعالى، ويرجو أن يجد أثره على أبنائه وعلى ذريته وعلى وقته وجهده وصحته. قبل أن نتجه إلى ركن الختام، للنجاح بكل تأكيد وسلم التحديات عوامل، كيف يلخصها المهندس منصور من خلاصة التجربة؟ أولا يجب أن تسأل الناجح، علشان من هو واثق أنه ناجح يعطيك يعني كما يقال وصفة النجاح، وأنا لا أعتقد أني حققت من النجاح ما أرضى، ولكنني سأشارككم بتجربتي المحدودة جدا. هناك عوامل عامة، الأول منها بالتأكيد هو التوكل على الله سبحانه وتعالى. الأمر الآخر هو بر الوالدين ورضاهم والحصول على دعائهم. الأمر الثالث هو الاختيار الرفقة الحسنة. سأعطي مثال شخصي علشان نبتعد عن التنظير، بيتكلم عن تجربتي الشخصية. عندما كنت الولايات المتحدة لدراسة الماجستير كنت في مدينة دالاس ولاية تكساس، واخترت كان من الزملاء من سبقوني أغلبهم كانوا متزوجين، ذهبت إلى هناك لم أتزوج بعد، وفضلت أن أقيم مع هالمجموعة أغلبهم متزوجين وإن كان فيه بعض العزاب. فجاءني أحدهم، ومنهم بالمناسبة الأخ سفر الضير والمهندس محمد قدور وبعض الزملاء، فأحدهم جزاه الله خير قال: يا أخ منصور أنت عزابي ونستطيع الدخول إلى شقتك في أي وقت، أما نحن متأهلين وأهل زوجات، وبالتالي ما نستطيع أحد الدخول إلى شقتنا لك إذن، إنما قررنا ورأينا أن نخلي المصلى في شقتك. طبعا كنا في كما يقال حي أو ضاحية إيرفينغ بدالاس، فوضعوا المسجد في شقتي. طبعا كان هذا تأثير الرفقة الحسنة، أنه مثل هذه الرقابة ومثل هذا التواجد المستمر وبدون إنذار وخلال أوقات الصلاة متعددة. أولا ألزمني بالصلاة باستمرار، ومن حفظ الصلاة حفظ ما سواها. الأمر الآخر أنه منعني عن أي تصرفات غير مقبولة أخلاقيا، حتى وإن كان هناك يعني نزوات شبابية، إلا أنه بحمد الله بحكم هذه الرفقة الحسنة استطعنا بحمد الله، وأسأل الله أن يبعدنا وإياكم عن النفاق وعن الرياء، أثروا وكان لهم الفضل وليس لي بعد الله سبحانه وتعالى في الابتعاد عن المهالك. فالاختيار الأول أو اختيار الأصدقاء، اختيار الزملاء، هو من أهم ومن أقوى وسائل النجاح. دائما وأبدا أقول لأبنائي وأوصيهم باختيار الزملاء الصالحين، وأقول لهم أنا باستمرار أفتخر بمن يأتي إلي وأقدمها لكم كزميل بأن كل زملائي أفضل مني، ولذلك لا تصاحب إلا من هو أفضل منك. فهذا جانب. الجانب الآخر هو فيما يتعلق بالجوانب الإدارية والجوانب التي الخاصة كما يقال. أولا يجب أن يكون لدى الشخص لكي ينجح يجب أن عنده عدة عوامل. أولا الرؤية، وهي المسمى بالفيجن، رؤية ورسالة، أن يكون لدى الإنسان رؤية، وهذا ليس من علم الإدارة ومن علم التنظيم، بل هو من الدين. لو رجعنا كلنا إلى الهدف من الخلق، إلى رؤية الله سبحانه وتعالى لهذا البشر ولهذا الكون، لتلخصت في الآية الكريمة: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إذن الرؤية واضحة، ويجب أن تكون كل أعمالنا منسجمة مع الرؤية التي وضعها لنا الباري جل وعلا، وهي العبادة، أن نكون عبادا لله، عبادا لله بالعمل، عبادا لله بالقول، عبادا لله بإعمار الأرض، عبادا لله بكل. إذن تحديد الرؤية. ولكي يعني يؤسفني أني أضطر أحيانا اللجوء إلى بعض الأمثلة من البيئة الغربية، لأني درست الإدارة هناك والهندسة هنا، فيما يتعلق بعلوم الإدارة الشركات الكبرى تضع لها رؤية
وكل شركة كبيرة تضع لها الرؤية. الشركة السعودية للكهرباء وضعت رؤيتها ورسالتها بوضوح، ورؤيتها أن تساهم في رفع مستوى الإنسان، معيشة الإنسان السعودي أو المقيم على هذه الأرض، وتحسين مستوى التنافس الاقتصاد. شركة جنرال إلكتريك المشهورة وضعت لها رؤية، وهو أنه إذا تخيلت الشيء فنحن نستطيع أن نصنعه، يعني لا حدود لمقدرتنا ولقوتنا الخيال. فأن يضع الشخص، أن يضع الإنسان، أن يضع الرجل أو المرأة رؤية واضحة له. طبعا رؤية قد تكون ضبابية نوعا ما، قد تكون حلم، قد تكون شيء من الخيال، ولكن بقدر ما تكون الرؤية واضحة بقدر ما تكون النجاح بإذن الله تعالى واضح ومحدد. هذا أولا. اثنين، وضع أهداف واضحة، أن يحدد الإنسان لنفسه أهدافا واضحة. مثلا لو جينا إلى مجال الدعوة هي ضمن الرؤية العامة لعبادة الله سبحانه وتعالى، فهو يعبد الله ويتقرب إليه من خلال الدعوة إلى الله، ولكن يجب أن يكون هناك أهداف واضحة. هل يرغب الدعوة لمن هم حوله، لمجتمعه المحلي، لمجتمع للعالم، للجاليات الموجودة، للأجانب، لغيرهم؟ يجب أن يكون أهداف الإنسان واضحة في التعليم، في المال والاقتصاد، في الأمور العلمية. يجب أن تكون له أهداف واضحة ومحددة. يأتي بعدها وضع الخطط. لا يكفي أن ترغب أن تكون داعية وأنك رأيت هدفك أن تدعو إلى الله في السنغال، لكن يجب أن تتعلم لغة السنغاليين. يجب أن تضع لك كل ما يلزم من خطط للسفر، للانتقال، للمصاريف، لأشياء هذه كلها. فيجب أن يكون عند الإنسان خطة، ولا يقول أحد أنا ما أقدر أخطط وهذا علم إدارة يحتاج إلى مختصين. أبدا، يستطيع كل إنسان إذا ما صدق مع نفسه، عرف قدراته، عرف إمكاناته، عرف ماذا يمكن أن يطور به تلك الإمكانات، يستطيع أن يضع له خطة واضحة. ومن أهم عوامل أو من أهم أركان الخطط هي إدارة الوقت، هي الوقت، أن يكون الخطة مرتبطة ببرنامج زمني. إدارة الوقت يا أخوان من أهم وسائل النجاح. لم يفشل إلا من أضاع وقته. وكما نعلم الحديث الشريف أنه لا تزول قدم عبد مؤمن حتى يسأل عن ثلاث: عن عمره فيما أفنى، يعني عن الزمن. فالزمن وإدارة الوقت هي من أهم عناصر ومن أهم وسائل النجاح. بقدر ما يكون الرجل والمرأة، بقدر ما يكون الإنسان قادر على إدارة وقته بصورة صحيحة، بقدر ما يتحقق له النجاح بإذن الله. الأمر الآخر هو المتابعة والإصرار. بالتأكيد هناك عقبات تواجهنا دائما، وأتذكر في هالمجال بيت شعر أعطاناه أستاذ القواعد في الثالث المتوسط ولم نستطع أن نعرفها جميعا لأننا قرأنا الكلمة الأخيرة فيها خطأ. يقول: لا تحسب المجد تمرا أنت آكله، لن تبلغ المجد حتى تلعق الصبرة. فكنا نقرأها لن تلعق الصبرة، ولم نستطيع كيف يلعق الصبر وقتها، وبالتالي لم نفهم البيت الشعر ولم نستطيع إعرابه، ولكنه ترسخ في أذهاننا بعد كذا، بعد أن أفادنا بكلمة الصبرة أنه تلعق الصبر. من المؤشر ومن المؤكد أن الحياة مليئة بالصعوبات ومليئة بالمعوقات، ويجب أن لا تستسلم أمام العقبات التي تواجهك طالما أن رسالتك واضحة، هدفك محدد، خطتك محكمة بإذن الله. وأيضا العوامل الدينية والعاطفية والمعنوية المطلوبة لتهيئة النجاح حققت كما أسلفنا في بداية الأمر. فمهم جدا أن نكون مثابرين وأن لا نستسلم أمام أي عقبة تواجهنا. نستعين بالله سبحانه وتعالى، نستشير، نشحذ قدراتنا الذاتية، نستعين بمن نثق فيهم من الأصدقاء، واللي قلنا أنه يجب الحرص عليهم على اختيار الأصدقاء وعلى اختيار الأمثلة والتجارب الناجحة. الأمور حقيقة كثيرة ومتشعبة في هذا المجال، ولكن من المهم جدا أن يكون هناك قياس لمدى النجاح. لا يمكن أن
تمشي خطوات وانت ما تعرف كم خطوة مشيت وما هو المطلوب منك. فمهم جدا القياس في قضية قياس النجاح، معرفة أين اتجاهك ومؤشرات النجاح من عدمها يجب أن تكون حاضرة لديك ومحددة ولو بواحد أو اثنين لتكون كالبوصلة التي تهديك إلى الطريق السليم بإذن الله تعالى. شكرا. وإن تنصل المهندس منصور من سلم النجاح إلا أن نجاحاته لا ينكرها إلا جاهد، ولكن قومي وقومكم لا يعرفون الوفاء إلا بعد الرحيل أو الغياب، ولذلك يقال إذا أردت أن تعرف قيمة أحد دعه يغيب. خلاصة التجربة لدى الدكتور عبد الله أيضا لها عوامل، خصوصا وأن تجربته منوعة وفق سيرته الذاتية الممتلئة أمامي. الحقيقة لا أزيد على ما ذكر المهندس، إلا أن الحقيقة أنا وجهة نظري أن تحديد المسار، وأنا أقدم دورة بعنوان تطوير الذات وعوامل النجاح. أول حاجة هو تحديد الذات، أين أنا وما هي قدراتي وما هي إمكاناتي. كثيرا ما يمر علي بعض الشباب في الجامعة في مستويات متقدمة في تخصص ما، ثم أفاجأ أنه يريد أن يحول من تخصص إلى تخصص. بحثت في هذا الوضع فوجدت أن 2 في دراسة علمية 2 من كل 5 يحولون تخصصهم في السنة الأولى، وهذا سبب غياب التوجيه، غياب أو عدم القدرة على تحديد قدرات الإنسان. وهناك قاعدة يجب أن يتبعها كل شخص يقدم على شيء، أنه يتبع قاعدة مختصرة في كلمة واحدة اللي هي رفق، وهي مختصر ل3 كلمات: الراء رفق، والفاء فرصة، والراء رغبة. رفق، الراء رغبة، والفاء فرصة، والقاف قدرة. فإذا كانت هناك رغبة وجدت فرصة ولديك قدرة، فبالتالي أنت تستطيع أنك تبدأ في هذا المجال. لو قدر الله عز وجل لي أني مثلا درست في البترول والمعادن، قد أكون كما كنت الآن، قد أكون يعني أقل من هذا الوضع، لكن الله عز وجل اختار لي هذا الأمر نتيجة بر الوالدين. هذا مطلب مهم، تقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا، وهذه نقطة مهمة جدا في حياة كل إنسان، وكل إنسان يتق الله عز وجل سيجعل له من أمره مخرجا ولو بعد حين. ومن استخار الله عز وجل ما ندم أبدا، حتى وإن وجد العوائق والصعوبات والعقبات في طريقه، إلا أن النور بعد هذه العقبات بإذن الله تبارك وتعالى. الطموح، وهذا نقطة مهم جدا. كثير من الناس للأسف الشديد، وإذا الشاعر يقول: إذا غامرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم. كثير من الناس بخلاء حتى في أمنياتهم، إذا تمنى حاجة بسيطة جدا، هي أمنية، أحلم، إيش. ولذلك يا أخوان هذه نقطة مهمة جدا. أنا أتمنى أن نجلس مع أبنائنا وأقول: تخيل. والخيال ترى هذا يعني مجال واسع جدا، خليه يتخيل، ثم حاول أنه يعيش هذا، وحاول أنك تكيف وتوطن تخيلاته هذه وفق إمكاناته وقدراته التي أنت تستشعرها. الدعاء في كل صغيرة وكبيرة، ومنه الاستخارة، علو الهمة. أنا أذكر لكم على عجالة، عندما عرضت علي وظيفة المعيد هذه، عرضت 55 وظيفة. كان زميلي في نفس المدرسة وفي نفس الشقة العزوبية، ونحن نقطع بصل الغداء يوما ما في تلك الشقة العزوبية التي ما زلت أذكرها، كنت أقول له: خلنا نروح نقدم على وظيفة معيد. فقال: يا الله يا أخي، والله الموضوع محسوب. هذه لغة المثبطين، هذه لغة، مع احترامي الشديد أسأل الله أن يحفظه ويسدده، وهو الآن كافح كفاحا حتى حصل على الماجستير، لكن بقوة. وأنا وجدته على طبق من ذهب وهي أتلي، وفرغت وهو ترحل وتغرب وانتقل وكذا في سبيل أن يحصل على الماجستير. الشاهد، فكان يحاول أن يثني عن هذا الواقع، إلا أن طموحي ما أقول لكم بعد البكالوريوس، والله كان في ذهني وأنا في الثانوية أني بعد البكالوريوس ما أعمل، أذهب لأدرس الماجستير. شوف كيف التفكير والتخيلات اللي في المرحلة هذه يصبح يوما ما حقيقة. ثم ذهبت يوم الاثنين ما زلت أذكر، وكان يقول من ضمن الحاجات المثبطة، يقول: ترى مدير المدرسة ما بيأذلك. فقلت: خلني أروح. رحت يوم الاثنين وعدت. قال: شفت ايش سوالك؟ قلت: وش سوى؟ قال: محضر وليش وطلعه ونزله. الشاهد، اليوم الاثنين اللي بعده اتصلوا علي قالوا: لازم تجي، عندك مقابلة شخصية. قال: شفت بهذلوك، وفي الأخير ترى بتتعب، تذاكر طالع نازل. فذهبت وحصلت على المقابلة. يوم الاثنين اللي بعدها اتصلوا علي وأنا وياه في المطبخ نقطع الشاهد، فبلغوني إني عينت معيدا.
ففرحت فرحا شديد. قال أما أنك ما عندك واسطة. قلت أقسم بالله ما عندي واسطة. فاستغرب غرابة كبيرة جدا، وهو الآن مدير مدرسة وحصل على الماجستير. فذهبت بفضل الله عز وجل. الدليل على قضية الطموح، الصمود، علو الهمة، الصحبة، وهذه نقطة مهمة جدا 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 يا أخوان. ترى إبليس والعياذ بالله يودم كل الناس في النار معه. رفقاء السوء، وأوصي كل من يسمعني سواء في الداخل، ترى فيه ناس جالسين برا يسمعون. يا شيخ مهندس منصور كثير برا يسمعون ويرون. الشاهد حفظكم الله أن الصحبة مهمة جدا جدا جدا. وإذا صحبت القوم فاصحب خيارهم ولا تصحب الأردى فتردى من الرد. وأولئك أصحاب الهمم المتدنية الذين يتهيبون صعود الجبال يعيشون دائما أبد الدار. فين؟ عند البحر يقولون. ومن يتهيب صعود الجبال يعيش دائم الدهر بين الحفر. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم. وأنا ما زلت أقول أن مقارنتي بهذا القامة الإدارية والله لا مقارنة أبدا أبدا أبدا. فما زلت أنا تلميذا، والله عز وجل من علي بهذا اللقاء، ثاني لقاء ألتقي فيه بالمهندس، وأزددت شرفا بالتعرف على المهندس حفظكم الله جميعا. رئيس القطاع الجنوبي لشركة الكهرباء، والمهندس الأنموذج، والقيادي الأبرز، وأحد المساهمين البارزين في دعم خيمتنا الدعوية، كلمة أخيرة. أولا أشكر الدكتور عبد الله على حسن ظنه، ونحن نتعلم منه جزاه الله خير. ولكن دائما الكبار مشهورين بالتواضع، وهذا تواضع الكبار. أولا أنا من أسباب الكبيرة وهي كثيرة التي دعتني إلى الحضور إلى هذا المكان هو سبب لم أذكره في البداية عمدا، هو أنه أرجو من الجميع الدعاء لوالدي بالرحم. اللهم نسأل الله يتقبلهما بالرحمة، اللهم آمين، اللهم آمين، وأن يسكنهما فسيح جناته. وأنا حرصت على الدعاء لهم أمام هذا الجمع الكريم ليؤمنوا على الدعاء، فأرجو من الجميع التأمين على الدعاء. اللهم ارحمهما وتقبلهما بالرحمة، اللهم آمين، واغسلهما بالماء والثلج والبرد. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله. ننتقل إلى الكلمة الأخيرة مع عميد شؤون الطلاب والأكاديمي النشيط وصاحب التجربة المتنوعة الدكتور عبد الله. حقيقة لا يسعني في هذا اللقاء الختامي الأخير إلا أن أسأل الله عز وجل وأشكر الله تبارك وتعالى أن من علينا بهذه الخيمة المباركة، وأسأل الله عز وجل أن يديم علينا وعليكم الأمن والإيمان في ظل هذه القيادة الحكيمة الرشيدة التي تحكم شرع الله تبارك وتعالى. فوالله الذي لا إله غيره لا بلادنا وأمننا وأمامنا يحتاج منا إلى أن نسجد الليل والنهار، وإلى أن نبذل دماؤنا وأرواحنا فداء لهذا الوطن وهذه اللحمة وهذه القيادة في سبيل بقاء هذا الأمن والأمان، حتى نؤدي شعائر هذا الدين الكريم في أمن وأمان ودعة وسعة. أنا كم يعني أسعد، كم أفرح كثيرا عندما آتي بعد صلاة العصر أو بعد صلاة المغرب ثم أضع أهلي في هذا المكان المبارك وفي هذه القرية المباركة في أمن وأمان ودعة ورخاء وسعة رزق، وأبنائي يمارسون الرياضة والمرح المباح تحت رعاية وشفقة وإشراف مباشر من أخوة ومشايخ مباركين بذلوا أوقاتهم وأموالهم وجهودهم وتركوا أهلهم وأسرهم وذواتهم في سبيل أن يرعوا لنا هؤلاء الفلذات وهؤلاء الأخوان. فأسأل الله عز وجل أن يثقل بهذا العمل موازين حسناتنا وحسناتكم، وأن يرزقنا وإياهم الإخلاص في القول والعمل، وأن يلهمنا وإياكم استغلال أوقاتنا فيما يفيد وينفع. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرحم آبائنا وأمهاتنا وأن يغفر لهم جميعا. اللهم يا رب الأرباب، يا رب السماوات والأرض، أسألك بعزك وكرمك أن تنصر إخوان المجاهدين في بلاد الشام. اللهم يا حي يا قيوم أجل بنصرهم وفرج كربهم يا رب العالمين. ختاما أسأل الله لكم التوفيق والسداد، وأسأل الله أن يجمعنا وإياكم دائما وأبدا في الدنيا على طاعته وفي الآخرة في جنته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل لحظة المغادرة عاجز عن الشكر لضيفينا الكريمين
المهندس منصور بن عبد الرحمن القحطاني رئيس القطاع الجنوبي لشركة الكهرباء، وأستاذ المناهج وطرق التدريس المساعد بجامعة الملك خالد الدكتور عبد الله الكاسي، وهو عميد شؤون الطلاب. ولكن من المهندس منصور القحطاني خذوا أن بر الوالدين ومن ثم الإحساس بالمسؤولية والإيمان بالترابط الاجتماعي وعدم التقليل من الأخلاقيات، من يحمل هذه المواصفات فهو مرشح لأن يكون قياديا لامعا وبارزا. ومن الدكتور عبد الله الكاسي خذوا أن من يوقد شعلة التحدي وهو محمل بترسانة من المهارات سيصل لا محالة إلى منصات التتويج. طاب مساءكم وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار، يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترى أن برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار.